والله البوطة لا فما، اقسم بالله العظيم شدها في ربي وبرا. ايه انت راهي البوطة ما فماش، راهي ايه. فارس مانا نحن وقت ذاك في وسط الماء، تعدينا الليلة، ليلة ما خرجناش بالسبت. نحن السبت وقت ذاك نحن قاعدين نقدوا في القطعة باش نخرجوا بالسبت. تكسرت اللوحة كيف نقولوا نحن في وسط القطعة، ولت انيلي. مشينا بتنا قولنا الليلة ذيك غاد، مشو هزوا صلحوا القطعة ورجلوا لها جو تك، مشو لصقوا لها الوحدة بالكول ولا كيفين، في بنياش نحن بيض، حتى الدليج ما في بالوش بيه هكا. ونهار لحد في الليل خرجنا، وصلنا للبونتا قرابة قطعة دي دلولة، وصلنا قرابة كيكة لا ربعة زون كيكة حسب ما نتفكر، لا ربعة كيكة حاصيل. بقينا يخر ماي ليل مانيش نشوف في ضوء احمر الوقت هذيك هي البونتا. قلنا له يا معلم راهي هكا، هذيك راهي البونتا وكذا، ونحينا التليفونات مك البيشان شبينا هين يا سيي هنت والحمد لله هيك. عاود وظهرت الراجل البوصلة مغلطاته، ظهرت غالطة الجملة، حط على 70 على 90، ظهرت عطيته في نمرو آخر، حسيلو دخلها في حيط. تعدى بينا النهار، نحنا مش بينا كيف الناس كل 9 8:30 تبدا تشوف ال pointe. نحنا نمشوا عرفت شي ما فماش، ما ريناهيش جمل هكا، هاو بدينا نتحيروا دي كيفاش الموضوع هذا. حاسيل يا معلم قلنا له كيفاش، بدينا نتشغش بشوية. تعدى بينا النهار، تبدل شوية الطقس بالنهار، طاح علينا يا صاحبي الليل. فك الليلة ذيك تقلب الطقس وبرق عرفتها ومطر وحجات ريح سي. بدي من العشية بدت الوقت هذاك، قلنا سي يا ولدي باش نموت وما عادش فينا الوقت هذاك، وعبدت تباك وعبدت تطلب في ربي، ما وقت نكلموا في الديار وحالتنا حلينا. وقت قلنا لهم ما بعثونا حتى حاكم توانسة بالرسمي ليلة، اقسم بالله يا فارس خيلة تعاودها واني بمحمد اللي تفكرني فيها حتى في المنام في اي واحد نضمن لك. حاسيل عمل لك ايه الرئيس؟ شنو عمل؟ تزكى مو عارف كان ريت قدمنا باش نموتوا، عرفتها باش نموتوا سيي. كان خدم المانيات وقدم سيي ما عادش فين هكا. ركح الرئيس وصينا قلنا اسمعون ويزوا القطعة، والقطعة تنقبت بينا ونحن نفرغوا في الماء، عرفتها نفرغوا في الماء وليزي ضايعين وبرق ومطر ونفرغوا في الماء، عرفتها جد كلها مع بعضها، عرفتها فارس. قال الرئيس قال اسمعون ردوا بالكم تدخلوا في هستيريا ولا شنو، عرفتها قال ردوا بالكم معناها باش نولوا نستخايل. الطفل اللي صاحبي دخلت قربت 12 واحد في هستيريا ما عادش فيها، العباد ولت تستخايل في برشا حكايات. ثم معنا طفلة معلم ولت تشوف في الرئيس مراه، ولت تشوف في مراه وراها تبيبي عليه وتقول لها ايجي ايجي. عباد يقول لها كعاليه يعمل خوه، يا اخي فاش نعملوا لهنا؟ هاي نمشوا نروحوا. هاك الطفل يا صاحبي تلفت قال خل نحب نمشي لميمتي ودرا شنيا، خل نوصل ناخذ دخان ودرا، عرفت دخل في المل. قال خل نمشي ناخذ دخان، خل نوصل بحذا امي، يا اخي شم جايبني انا؟ وعرفت بدا يسخايل بدا يريضوا فيه، جا من هنا عليه كيف كيف طيش روحه وشدوه في اخر لحظة، عرفتها دي يستخايل، راهو يستخايل في الدنيا كيف نقولوا نحنا قدامه كياس normal. هاك الطفل هذاك يا صاحبي عباد غافله عمل لك كي وحط ساقيه وطيش روح، والطقس موهيج عرفته وبرق، نحنا مانيش نشوف. طيشولو يا صاحبي، طيشولو في خيط في بيدون، نعيطوا عليه يا معلم. قلنا له نقدموا له بالصدفة وربي الكعبة يا فرزينا خدموا في القطعة ما حبتش تخدم، ربي سبحان هكا هو شاهدنا، عرفتها وليذا شد بيدون وشدينا في خيط، ربطنا خيط الكل في بعضنا، عرفتها تلكمتنا عليه وبدينا نشاهد ليه رقدنا، عرفتها تعبت بينا القطعة هكا هو. بدينا بعد تشجعنا، عرفتها الناس الكل مع بعض، قلنا يا قلب واحد قلب واحد، عرفتها تفرق عباد تشد كيف نقولوا نحنا في القطعة وعباد تفرغ في الماء هي، ونعيط وندعو، عرفتها يا رب يا رب ارتع على كل دعوة تقص المطر. نحنا نهفتوا شوية تعاود ترجع المطر وكل برق، نحنا نعاودوا ندعو، عرفتها أكاك لين طاح بينا الليل وتهز فينا الموج، عرفتها هزتنا. قمنا صبيحنا يقول بونتا قدامنا جت طيارة تك دارت بينا، بقت ما حبتش تسيبنا لين جوز قطايع شنقلونا، وربي سبحانه ورضاية الوالدين وذيك هي والطفل الله يرحمه يا صاحبي. وذاك اللي صار باللي باش نحكي لك اقسم بربي يا فارس ما يتسم شيء، اقسم بالله. حاجة اختي صبرية والله وحده صبريا، والله بالرسمي وحده هذا، والله باش تبقى لي حكاية في راسي هذا لين نموت اقسم بالله. معناتها كان جا صار موضوع راني حكيت لك، والله شدنا انا وصبريا، انت تعرف البحر وقلب البحر معناتها الضو ماكش تشوف فيه، معناتها شوف الراجل كيفاش نقز معناتها، ونقز راهو يضحك معناتها ويلعب، يعني راني باش نرجع راني باش نرجع. ضربته الموجة الأولى راهو جتو، زاد ضربته الموجة الثانية صحيح معناتها نغزرو كيفاش بقبق، رمينا له خيط باش نمنعوه، عندنا كل شيء. عمري ما خفت من البحر وانتي تعرفني نعوم. وكذا وشيء. المرة هذيك خوفت اقسم بالله، قالوا لي اهبط عوم لو ما قلت لهم ما نهبطش ما نهبطش، اللي مكتبو ربي تو يصير اقسم بالله. إيه توخ معناتها سيد شوف ما ولا يا الله يرحمه. في الليل راه طيش روحه، راه طيش روحه، راك اللي بجنبك في القطعة ما تنجمش تشوفه، ولا مطر ولا براس ما تنجمش تشوفه بالراس. أنا خويا مانيش، أنا خليل خويا وجهمت واحد بالله يا خويا الله يرحمه هكا هو صح والله الله يرحمه. في وسط البحر طيش روحه، في وسط البحر، في وسط البحر في الأقليم راه طيش روحه صابرين. حتى علمنا عليه الحاكم يلوج علينا راهم 3 أيام ما لقاوناش، راه لقاونا نهار الأحد في العشية راه. والله استرنا ربي الحمد لله يا ربي والله. دلاش تفرج العباد كيفاش كيفاش الماء دخل علينا دلاش حرام عليك باش نموتوا. الله يهلكك يا ربي يا دلاش. العباد الكل والله يا زياد صور له صور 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 له. هاي رسمك صور بعد ساقيك بعد ساقيك فرج بالشتين على الحفرة فرج يعني صور فيها. هاي ريت بس صور هاي بعد يديك ريت بس شدينا بواحدة من شنيا دلاج هبط العباد الكل باش تموت. شوف عليه مش حرام عليك في غربينا صاحبي قطع من جوه. فرش الماء كيفاش عباد تفرغ نادر بلا خليه. شوفوا الماء ها، شوف اخزروا يا عباد ربي ها، شوفوا كيفاه ها، اخزروا يا صاحبي تفرجوا كيفاه. شوف زمن موتنا والله بصحتك يا زياد بصحتك ما تخافش صح. مساء الخير. نداء استغاثة. عندنا بالانسي فيه مهاجرين حراقة متوجهين نحو لامبادوزا، وقف بهم البالانسي في المياه الإقليمية التونسية، وقع الاتصال بالحرس البحري. إلى حد الآن ما نعرفوش عليهم، وقف بهم البالانسي ما نعرفوش شنو مصيرهم. الرجاء إلى كل المسؤولين في تونس، إلى من يهمه الأمر، حاولوا تنقذونا أولادنا. والله العظيم شيء يدمي القلب. أماتهم مجتمعين تو البرة، النساء تبكي على فلذات أكبادها، تو هما في البحر الرام، مالهم إلا أولادنا. الجيش التونسي، الحرس البحري، إن شاء الله يا ربي يوفقكم وتنقذونا وليداتنا. أذوكم رموا ولادنا، توا هما مصيرهم مجهول. إن شاء الله تتكاثف المجهودات وتشوفوا لنا حل. الله يوفقكم ووفق الجميع. إن شاء الله وليداتنا يطلعوا حيين وتتمكنوا مش تمنعوهم. إلى كل مسؤول في البلاد هذي يسمعني الآن، يحاول أنه يعمل اتصالاته، لأنه الحرس من الأول جاوبنا ومن بعد ما عادش نجموا نتصلوا بيه، وعندهم ساعتين من يقف بهم البالانسي. الولاد هذوما راهم الكباريه، فيهم اشخاص من الكباريه، ولاد حومتنا. ان شاء الله نسمعوا الخير، وان شاء الله نخلطوا عليهم حيين، وربي يوفق الجميع ان شاء الله. بالتوفيق للجميع، وان شاء الله وليداتنا يرجعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا جديد، احكي لهم عن البلاد شنيا غادي. البلاد ضبع سايبة عليكم احرق الكل، كباركم صغاركم بنساكم، حتى صغاركم هزهم معاكم. شي عنده 5 أيام هذا، زعما لا ماتوا البحر، ماتوا معاهم واحد. مش حرق، ماتوا معاهم واحد. هذا ما خويا جوج ضد، فهمتني؟ ايش هذا؟ ايش؟ Période كورونا معناها كيفاش حرقنا؟ حرقنا ما زلت جديد، انا حرقت عندي هي خاطر période هذه نتاع كورونا كيفاش حرقنا؟ حرقنا كيما تحرق العباد الكل. شنو ايفون؟ هو غير ذبيحة. حرقت باش نحصن وبعاتي. هذيك بلاد على الحيط فهمتني؟ قداش جو معاه اولاد، واحد مات، رجع لحظة وتجبل، رجع تجبل لحظة. dédicace جملة الولاد. هذا جا عنده جمعه فهمتني ولا مات معاهم واحد قلت 3 ايام في البحر زعما على مات فهمتني؟ بلاد على الحيط هذيك ما توصلش. 3 ايام في البحر، 3 ايام. 3 ايام قوم في البحر. 3 ايام طايشين في البحر زعما متنا. عباد هبطت des champs في بالها سي في الحومه هبطت. بعد ولد طبيل ولد كلها منارات، كلها صغار فهمتني؟ كلها منارات. يشوف لنا العباد الساعة المفقودة حيين جيبوهم. ولاد حومتي جايين جدد، هو منهم هذا واحد شاف الموت 3 ايام في البحر يعلم بهم ربي سبحانه. طفل معاهم من الهستيريا مات، رمي روحه في البحر يعمل لهم. انا باش نمشي لامي تعطيني 2500 ونروح نرقد تغطيني. شوف انت وضع البلاد فيش عمره مسكين. كان جت البلاد باهيه، كان جت البلاد باهيه راه ما تحرقش، كان جت عندنا.